ما هي فوائد الفلفل الحار أثناء الحمل؟ وما هي الآثار الجانبية المحتملة عند الإكثار من تناوله؟ بصرف النظر عن طعمه الحار، فإن الفلفل له بعض الفوائد الصحية. إنه يساعد في الهضم، فخلال فترة الحمل يمكن للفلفل أن يلعب دورا في تحسين عملية الهضم والتخفيف من مشاكل الانتفاخات والغازات والتشنجات، كما يمنع السرطان. فعندما تكونين حاملا يجب أن يمر جسمك بالعديد من التغيرات، قد تعانين من أضرار الأكسدة التي يمكن أن تؤدي إلى الإصابة بالسرطان في المستقبل. يحتوي الفلفل على الكاروتينات، وهي مادة مضادة للأكسدة يمكن أن تمنع أي ضرر للحمض النووي ويحميك من السرطان. كما يحارب حب الشباب، فينتهي الأمر بالعديد من السيدات مع حب الشباب ومشاكل جلدية أخرى أثناء الحمل، حيث يحتوي الفلفل على مكونات يمكن أن تساعد في الحفاظ على بشرتك خالية من الشوائب. كما يعالج السعال والبرد، فيمكن أن تكون الإصابة بنزلة برد أثناء الحمل هي مصدر إزعاج حقيقي، ولحسن الحظ يمكن أن يساعدك الفلفل. ولا يوجد دليل علمي يدعم هذا الادعاء، لكن العديد من الثقافات من جميع أنحاء العالم تستخدم الفلفل لعلاج البرد والسعال. كما أنه مضاد طبيعي للاكتئاب، فأثناء الحمل تعاني العديد من السيدات من القلق والاكتئاب، ويعتبر تضمين الفلفل في النظام الغذائي طريقة رائعة للتغلب على كآبة الحمل. كما يحتوي على حمض الفوليك، وأنت بحاجة إلى حمض الفوليك أثناء الحمل لمنع مشكلات الأعصاب عند الطفل الذي لم يولد بعد. يحتوي الفلفل بأنواعه على كمية جيدة من حمض الفوليك. كما أنه يقوي جهاز المناعة، إن مناعتك تكون منخفضة أثناء الحمل. يحتوي الفلفل على فيتامين سي الذي يمكن أن يعزز من مناعتك ويمنع الأمراض الشائعة مثل البرد والسعال. كما يبقي ضغط الدم تحت السيطرة، فيعد ارتفاع ضغط الدم تهديد كبير لصحتك أثناء الحمل. يساعد البوتاسيوم في الحفاظ على ضغط الدم تحت السيطرة، إن الفلفل غني بالبوتاسيوم ويمكن أن يمنع ارتفاع ضغط الدم وتسمم الحمل. وفيما يلي بعض الآثار الجانبية نتيجة الإكثار من تناول الفلفل الحار للحامل. قد يحدث مشاكل في الجهاز الهضمي، لكن ليس لدى جميع الحوامل، وإن الاستهلاك المفرط يمكن أن يسبب مشكلات في المعدة. لذلك إذا كان لديك معدة حساسة تجنبي الفلفل. كما يمكن أن يسبب أعراض شبيهة بالحساسية عند بعض السيدات. إذا كنت قد عانيت من مثل هذه الأعراض من قبل، فتجنبي الفلفل الحار أثناء الحمل. وعندما يتعلق الأمر بالحمل، فإن الفلفل ليس مصدر قلق كبير، لكن هذا لا يعني أنه يمكنك تحميل أطباقك بكل أنواع الفلفل. إذا كانت لديك أي شكوك فلا تترددي في التحدث مع الطبيب. تأتي الرغبة الشديدة ثم تذهب، لكن صحتك ليست شيئا يمكنك تجربته أثناء الحمل.